الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا. وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم وكان الله بكل شيء عليما. ما كان محمد أبا أحد من
وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما ما كان محمد ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मरकजी कायदीन के वीडियो बयानात और मजीद अपडेट हासिल करने के लिए हमारे YouTube चैनल लब्बैक मीडिया सेल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।